حطي التليفون باش ما تبقايش تلعبي بيه. ما تلعبش بيه، ما خصني نوض نوقف دابا. حطي التليفون، تكي على شي قرعه، شي مزود، شي مخده. ما عاوتاني واش طلعتها؟ فايته طالع معايا؟ لا. علاش قلتي عاوتاني؟ قالت لك عاوتاني طلعك. شكون؟ هذيك اللي حداك، ديك الزرموميه اللي حداك. لا، هذه لا، قالت لي واش بغي، واش طلعك الفقيه. سلمي عليها. سلم عليك، كاع كيسلم عليك. الله يعمر هذا. اسميتك؟ اسميتك؟ سميتي هبه. هبه. قال لك يسلم عليك. هبه، حطي التليفون على قاعو. وراه حطيته، راه دايرة في ال charge غيطفى. شحال فيه في ال charge؟ فيه جوج، والله الا فيه جوج. واخا، اش سماك الله؟ هبه. شحال في عمرك؟ عندي 24. 24 عام. فين ساكنة؟ كازا. كازا. مزيان. وانت يا مزوجه؟ كتوريني كيفاش نوقف. لا، عمرني ما تزوجت. فايته مزوجه؟ لا. مطلقه؟ لا. ارملة؟ مزوجه، انا عمرني ما تزوجت وغنطلق. ارملة؟ ارملة؟ اش من هربانه يا رفقي؟ عزبه. هربانه العذرين. وقلت لك ارملة، ارملة. لا ويلي، لا ويلي. عزبه. وي سير فقي، حشومه عليك سير فقي. واش عزبه؟ عزبه. قولي لي اش كديري في حياتك؟ اش كندير في حياتي؟ كنخدم، عندي دبلوم حلاقه ودبلوم ديال الفندقه. دبلوم ديال الحلاقة ودبلوم ديال الفندقه، وكتخدمي بهم ولا حاطاهم تيتبردوا؟ حاطاهم كيتبردوا في الثلاجة. انت ما تتخدميش؟ لا. وباش كتاكلي الزرع؟ باش كتاكلي الزرع؟ وكناكل الزرع ديال دارنا. انت باقا جالسة تبارك الله مع داركم؟ ايوا. وراك والده التوام. توام؟ نجيني رفقي قالت التوام. ومال؟ ويلي لا التوام. قولي لي، كتكمي، كتشربي، كديري الشيشة، الكارو؟ لا. مهلوسات؟ مهلوسات؟ صافي انا مهلوسه مع دماغي، قال لي المهلوسات. كتصلي ولا ما كتصليش؟ لا ما كنصليش. ما كتصليش؟ علاش ما كتصليش؟ ناقصينك رجلين، ناقصينك ركابي. عارف حتى المشاكل ديال العائلة شوية كيديروا جو الدماغ، خصنا ناخذ واحد الفترة باش يلاه نقادوا الامور ديال العائلة، والامور ديال الزواج، الامور ديال الخدمة، الامور ديال المستقبل. ومنين غيوقف عليك ملك الموت غتقولي بلاتي نسالي مع العائلة ولا؟ ويلي نجينا فقير، تقتلتينا قبل الوقت. هو مالك الموت كتعرف شي واحد؟ راه ما كاين اش اخبارك؟ يا ويلي. عاد توقف عليك تقولي بلاتي نفك خالتي الضاويه مضاربة مع احمد. يجيني شوف انت زور، انت يا زور المقام ديال الله بعدا باش نزورو حنا. انا راه باقي ما تزوجتش، ما ولات ما عرفت الدنيا كيفاش دايرة، وقول علمني نتايا وقول لي كيفاش ندير. قولي لي هاد السيد اللي باغا تزوجي به، واش غتزوجي به غتدخلي عليه بالرحمة ولا غيقول لي الله ينعل بو هاد النهار اللي شفتك فيها؟ اللي شاف يجيني قال يقول لي ايوا من شوف الفقيه من ناحية الطياب راه حنا غادي نطيبوا ليه، حنا غنصبنوا ليه وغادي نراريو به كيما بغا، خصو غير هو يكون راجل. هكاك يعني غتدخلي عليه بالرحمة ماشي بالعذاب. ايوا داك الشيء اللي غير شوف، حيت شحال من راجل كان هاني مخو بارد غير تزوج بحال جاب شي درسه جابها للدار سوسة. ياك؟ لا. ايوا تنقول لك لي كاين. ايوا الراجل اللي بغا يتزوج حنا غادي نصبنوا ليه ونطيبوا ليه وغادي نغسلوا ليه رجيلات وغادي نديروا ليه اللي بغا. ومالك الفقيه الا كان الراجل داير لك داكشي اللي بغيتي ما غتغسليش ليه رجيلاتو، ما طيبيش ليه. اويلي با، وشحال خصو يكون في عمر هذا الراجل؟ ويكون راجل اصاحبي. حنا قلنا لك خنثى، قلنا لك كيفاش بغيتيه. شحال خصو يكون في عمره؟ يكون زوين ويكون ضحوكي ويكون كيعرف حق الزمان. وشحال خاصو يكون في عمره ما بينه وبين العمر؟ يكون عنده 27، 25. انت بغيتي راجل عادي ولا بغيتي الراجل الزين و la taille؟ الزين و la taille. لا كان على الزين و la taille هما غاديين جايين، اللهم خصنا واحد يكون بعقله. ما باغاش الزين و la taille، باغا غير العقل. لا، ما باغيش الزين و la taille. ايوا صافي، واخا. وشنو شحال خصو يكون في عمره؟ 37، 35، 25، 27. ما بين 25 27. هيا. وشنو المواصفات اللي باغا فيه؟ المواصفات اللي باغا فيه؟ انت تبغي الراجل قصر منك؟ اقصر مني؟ ها oui، اللي بغيني نشدو نضربو. ودابا قولي لي، واش باغا طول منك ولا لا. قصر منك؟ بغيتوش يكون قصر مني، لا، بغيتو يكون طول مني باش يخلي دار بويا. اه، انت بداك النوع اللي كتبغي العصا. اويلي. حيت كاين اللي كتبغي العصا. لا لا، ما تنبغيش العصا. يضربني نضرب مو. كتقول كيضربني وما يخلي اللي يضربني. هكا، كيضربني وما يخلي يضربك. اللي يضربني ولا شي حاجة ما دايرهاش نعاودو انا. ولا عاودتي راه ما بقيتيش مرا، وليتي جيلالي. ويلي، شي سيدي حط عليا ايديا. ايوا لا حط عليك يدي، غتبقاي في الانوثة ديالك وغتمشي وتدعي الله وتدعي المخزن وصافي، ولكن تبقاي مرا. الله يمو. مرا ضربتي انت صافي، هي ركبي ولي عسكريه. هو صافي، المهم حنا فاهمين. قولي لي. ها. شنو هما الشروط ديالك؟ الشروط، انا ما عندي شروط، انا خصو يتقدى ويجيب داك الشيء ويكون يضحك معايا في الكوزينة ونضحكوا ابتسامة زوينة. حالتك. ويلي، مالك رفقي، مالك؟ اييه، زيدي. يكون ضحوكي، ما يكونش معبس بحال هكايا. يكون ضحوكي نويشط. بحال هكاك. واخا، شكون اللي مهتم بهاد السيده؟ شي راجل ما بين 25 و 27 الظريف، طلع لي اخويا شي راجل معقول ما بين 25 و 7. اللي بغى هاد السيدة يقول انا. انت ضروري بغيتي مغربي ولا ما عندكش مشكل؟ يكون ولد بلادي، انا ما عندي ما ندير بشي غربه ولا بشي حاجة، انا يكون مغربي ولد بلادي. ياك ياك. اييه. السلام عليكم خويا الفقيه. كاميرا اخرى. مرحبا اخويا، نديرو كاميرا. كنبان لك اخويا الفقيه؟ لا، ما تتبانش. السلام خويا رضا. رضا. ايه، مزيان. هبط. خويا الفقيه. تمام. خويا الفقيه، كنسمعك. اسمك الله. سميت عثمان اخويا. عثمان، بلاتي. هذيك الفلفله، حط التليفون على قاع وحط. مرحبا اخويا الفقيه، هي الاولى هي. قول لي عثمان، شحال في عمرك؟ انا خويا 23. 23. هبط سير تاكل اندومي، هبط سير ما قلب على اندومي. عجبنيش اصلا، ما عجبنيش. شويه. هو ما تيشوفش. ها؟ هو ما تيشوفش. كيفاش؟ ما كيشوفش. ايش انت كتشوفي؟ عينها مسدودين كي زوك دجاجه. الو الو، ما تضحكيش، ما تضحكيش، راه حنا ما كنضحكوش هنا. عاودي النداء ديالك، عاود. عاودي النداء. نداء، انا كنقلب على راجل يكون راجل بعدا، راجل قاد بالدار. تمام. وسقي. السلام عليكم. تسير اصاحبي بحالك، تسير بحالك، تسير بحالك. شكون اللي مهتم بهاد تطلع اخويا؟ السلام عليكم. خويا السلام. الكاميرا ديالك. عليكم السلام. واخا مرحبا السلام، عطيني دقيقة، راه خصني نزغير تبا الفقي ما طلعت معاك. Oui. انا با الفقي. شحال في عمرك؟ Oui، تمو جزارة كتعمل مكبسي. شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ وعليكم السلام الفقي. شحال في عمرك؟ تكلم تكلم. ايهو ايهو جوج. والله الا كنحبك با الفقي وحق الله العظيم. شحال في عمرك؟ والله الا كنحبوك بالله الفقي. شحال في عمرك اخويا؟ 26 با الفقي، 26. هاكاك. بغيت هاد السيدة مهتم بها؟ و 27. 26 27، واش مهتم بها؟ 27 27 عام. ولا ويلي الجزيرة. ملي تنقولوا 27. يرحم الوالدين، لا صافي. 27 عام. عندنا الزهر طافي خويا، مالك اخويا؟ الصحفي ديال الجزيرة كيبقى يتسنى. تنقولوا 27، تنقولوا الجزيرة. رام الله. 27 عام، 27 عام. نعم اسمعك، تسمعني كابتن ماجد؟ تسمعني؟ اه. تسمعني؟ تسمعني؟ انت راه لعبوا عندك الجزائر وخسروا مع الارجنتين ب6 وساليتي. عاودي النداء ديالك، عاود عاود. مهم هبه بنت كازا، عندي 24 سنة، كنقلب على شي ود الناس. السلام عليكم خويا، كاميرا ديالك. لاباس اخويا، ضروري الكاميرا. نصيفطها لك ولا؟ الا بغيت. ها هي، تفضل. السلام فقيه، بخير؟ السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم، السلام عليكم. مزيان عليك. خويا اجينا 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 اجينا. معليش معاك. خاصك تجي في الكادر الوسط، شي تصويره بحال انت جيتي في الكادر، خاصك تجي في الوسط، الكادر تيبقى في الجنب، انت خاصك تجي الوسط ديال التصويره، جي الوسط. هكا. ها الله يرضي عليك، ها هو مشى ثاني هرب. ايوا ها راه خاصك تبقى الوسط. انا كاع الوسط. اسميتك؟ الفقيه الفقيه، نسولك واحد السؤال وجاوبني بالصراحه، علاش حنا ما عندنا الزهر؟ عاودي النداء ديالك، عاودي. بقى نعاودو حنا. المهم انا هبه بنت كازا، 24 سنة، خصني راجل. ترجلك رجل تضحك عجله ان شاء الله. هذا الراجل كيفاش بغيتيه؟ ما بغيتش فيه الصيفه تيكون راجل. كيفاش؟ يكون صاحبي راجل صاحبي، انت عارف. شكون اللي تيحس براسو راجل هنا يقول لي انا نطلعو صافي. اللي تيحس براسو راجل يكتب لي نطلعو. السلام عليكم. والفقيه. خويا تتحس براسك راجل؟ اسمعني الفقيه. تتحس براسك راجل؟ الفقيه صلي على النبي. اللهم صل عليك يا رسول الله. انا ولد الحلال اللي تحوست عليه، بصح انا خصني بنت فاميليا ماشي هادي. ياك اخويا. هبط سير عند امك تربى، اطلب امك سير عند ماماك تربيك. بنت فاميليا، تخيلوا لا. تخيلوا. لا، شوف شوف. انا الفقيه. بغيت انا بلاتي بلاتي بلاتي، تخيلوا تنقبوا في بنات عباد الله، تنقبوا فيهم، نقب هادي، نقب هادي، نقب هادي، نقب هادي. لا. سكت مع صاحبي. هادي. خليني نقول لك. نقب مع اصاحبي. هادي. سكتي شويه، سكت لك الحسن ان شاء الله. ينقب هادي والغد ينقب هادي والغد يمشي مع الزعره، يمشي مع المولات la taille، يمشي مع مولات الفورما. واحد النهار يقول لك لا، انا بغيتها بنت فاميليا. لا لا، شوف، كيقلب على مولات انا غنزبر امك. شوف شوف، كنت كيقلب على مولات النقاب اللي ولد كيمشي الحرام، بنت معاه. فاميليا، تتكون انت ولد فاميليا، تتكون يا ولد الحرام انت ولد فاميليا. كاع العيالات ديال العالم درتو عليهم، خليتو شي وحده عزبه. وطيب باباكم مصيبة ان شاء الله. في الاخر يقول لك انا ولد فاميليا وانايا بغيت شي وحده ما عندهاش الماضي. غدي شي وحده ان شاء الله عندها ماشي ماضي، غدي شي وحده عندها passé composé. السلام عليكم. ها هي كتشرب وكتكلي وكلشي كدير. اه بلاتي، حتى ربي راه كيشوف كلشي. صحاب هذا كيصحى لهم دابا هما كيديروا شي حاجه. دير كاميرا خويا. اصحابك كتفل على بنات الناس، واحد النهار تقول لهم بغيت بنت عائله، كتنافق راسك ولا كتنافق شي واحد اخر. ادير وجهك. وصيفط لي السي الفقيه. راه صيفطناها لك اصاحبي. هادو كيقلبوا على دوك اللي دايرين النقاب، اللي كيركبوا مع الطوموبيلات ويركبوا مع كلشي، اللي كيقولوا هما اللي النقاب زوينات. قلت الله يسكت لك الحس. دير الكاميرا صاحبي. هبط الله ينعس دبر امك. ارا شي ولد الناس. اجي اخويا تطلع هنا، اجي طلع اخويا. اللي تيشوف راسو راجل يكتب لي نطلعو. هاد السيدة باغا راجل، راجل يكون تيحس براسو هو راجل، حيت انا ماشي هنا، راه من خلطه الدعوه. انت ما بقيتي تعرف شكون، واش هذا ولا داك. هذا بكثرة ما هذا وليتي تخاف. انا راجل. واحد سميتو موسى، طلع موسى. موسى قال لك انا راجل. طلع موسى. السلام عليكم. دير كاميرا. انت راجل، منين جاتك الرجوله؟ تقول انا مشيش، انا قطيط، نقبلها منك. انت طلعتي وهربتي بحال الدريه، والدريات مابقاوش كيهربوا، وليتو تهربوا. آه ويلي حي على الرجله، آه ويلي حي، واش ندبهك ولا هك. اجي اجي فقي، ما تجوزش انا وياك. واش انت وليتي كتقبي في الاوراق؟ صافي، ها هو الراجل طلع. سكت لك الحس. سامعك. السلام عليكم. خويا دير الكاميرا دي. فين السي فقيه؟ بخير؟ خويا الكاميرا. خويا، الكاميرا عندي مهرسة. اجي نهرسك من قاعك، اجي اجي هنا. bloque على داركم. الله، هبط لامك بلا سلوم، هبط. يلا انا نهرس بوك، انا هرست بوك. ارى ليا شي ولد الناس يحس براسو راجل. اللي تيحس براسو راجل هنا ومهتم بهاد السيدة يقول لي انا راجل. طلع. هذا تيبان ليا بعدا مرجل شويه. ما هاد الحزاق هادو اللي طلعوا كاملين. سامعك. السلام ورحمة الله. خويا. السي الفقيه، كي داير؟ دير الكاميرا. لاباس؟ دير مزيان. الكاميرا. دقيقة السي الفقيه، نقص شوية في التلفازة. بسم الله. ها هي. سنين شال دول الفقيه وصافي، دقيقة. أنا السي الفقيه، كي داير؟ مسح مسح الكاميرا، مسح الكاميرا. ممسوحة الفقيه. ها هي، مزيان؟ مسح الثقبه الفوقانيه، مسحها مضبه. ها هي. مزيان؟ يلا حط التليفون، حطو على قاعو. واخا، مرحبا. اسمك الله. محمد الفقيه. محمد، طلعتي على قبل السيدة، ياك؟ اييه، بنت الصحراء، كتبان لينا واقيلا مغربيه، ياك الفقيه؟ دابا واش طلعتي على قبلها؟ اه. شحال في عمرك؟ 37 عام الفقيه. فين ساكن؟ في اسبانيا. قابلين بيه، ماشي مشكل، واخا يكون اسبانيا. عنده. تقدر تطلع عليا في المغرب؟ مرحبا، ماشي مشكل. انت ريفي؟ ريفي الفقيه. تحية الريافه، اصدقاء ديالنا. عزازين علينا كيكبروا بينا. الله يحفظك يا الفقيه، بارك الله فيك، الله يكبر بك. الله يحفظك. قول لي اش كدير، في اش كتخدم؟ كنخدموا التجارة الفقيه، تجارة حره يعني. تجارة في البشر؟ لا، تجارة يعني l'import export، بزاف ديال الحوايج، يعني تجاره. هكاك، واخا. قول لي انت يا فايت مزوج؟ فايت مزوج الفقيه. تبارك الله. درتي شي وليدات؟ كاين واحد الوليد الفقيه. تبارك الله. شحال في عمره تبارك الله؟ 10 سنين ان شاء الله. تبارك ما شاء الله، يكبر في عزك ان شاء الله. الله يحفظك الفقيه، الله يكبر بك، شكرا. بالنسبة كتكمي، كتشرب، كاين شوية القرقوبي، شوية الحشيش، شوية ديال الغبرة؟ لا الفقيه، لا لا. الكارو، الشيشة، حتى حاجه؟ لا لا، داكشي ما داز، داكشي صافي، الفترة ديالو، المرحلة دوزناها يعني، فهمت؟ هكاك. قول لي كتصلي ولا ما كتصليش؟ ضروري ضروري، كنجتهدوا الفقيه، كنديروا المجهود. مزيان سيدي، واخا تفضلي هضري مع السيد. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام ورحمة الله، لاباس؟ مزيان الحمد لله، ربي يخليك. الله يحفظك، شرفينا بك اختي. منين انت؟ من المغرب؟ من كازا، من كازا، سميتي هبه. تشرفينا اختي هبه، تشرفين. 24 سنه. بارك الله. وشنو الاخر، الشروط ديالك ولا يعني شنو باغي في الزواج؟ شوف، الشروط ديالي هو يكون الراجل، فهمتي، قايم بواجبه كانه راجل، فهمتي، يكون غير راجل صافي قايم بالواجب ديالو، وديك الساعة ما يتسنى هذاك الشيء اللي كيتسنى من كل زوجه، فهمتي، صالحه. ان شاء الله، مزيان. انت ممكن نسولها الفقيه شوية، واش بنت الصحراء يعني صحراويه ساكنة في كازا ولا؟ لا لا لا، ماشي صحراويه، انا بنت كازا، بنت كازا. بلاتي بلاتي بلاتي، اسمعني مزيان. شحال دابا الساعة؟ 54. عندك 5 ديال الدقائق ما تهضرش معايا فيهم. 5 ديال الدقائق غادي تهضر معاها مزيان، غتسولها كاع داكشي بغات تسولها. نتوما الان في غرفة مغلقة. هضر انت في الواتساب، هضر. استغفر الله، نعم واخا. انا هنا الوسط، الا هضر شي غلط شي واحد غادي نتفاهم معاه. هضر. الله يحفظك الفقيه، راه عزيز علينا هضر انت، شوف خذ راحتك، oui عرف على ها هي 5 دقائق باش تعرف على السيدة، حتى هي تعرف عليك، تفضل. واخا دابا مزيان، البنت كتقلب على راجل يكون يعني راجل كما كنقولوا حنا. ودابا بالنسبة للراجل اللي كيكون مزوج واش كيبقى على طبيعته ولا ديك المراة الثانية تتعاود دير ليه مشاكل، كيبقى فهمتي، كيبقى عنده مشكل من déjà من العيالات، فهمتي؟ لا، حنا ما عندناش عقده من العيالات، غير التجربة الاولى بنادم قال لك من الاخطاء كنتعلموا، يعني الراجل اللي عنده déjà تجربه في الزواج فيه الايجابية، يقدر يكونوا فيه السلبيات، ولكن يعني en général اللي فايت مزوج يعني غتلقاي من يعني غتفوتي معاه بزاف ديال المراحل اللي فهمتي، يعني غتلقاي معاه شي حوايج اللي déjà ما تلقايهمش مع واحد اللي ما عمرو تزوج، والله اعلم، يعني غير هذه هي الفكرة ديالي والله اعلم. مشرفين. المهم احنا كنقلبوا على ود الناس صافي، هادشي ما يكون كيعرف بحق الوليه، يحسبها بحال اختو بحال مو، فهمتي، ديك الساعة راه مرتو، فهمتي. شنو كديري في حياتك؟ كتقراي، خدامه، ولا عندك شي؟ انا عندي déjà يلاه ساليت الدبلوم ديال الحلاقة ودابا صافي جلست، عندي ديبلوم ديال الفندق. مزيان. واش باغا تزوجي وتخدمي ولا عندك شي فكرة على هذا الموضوع ولا شنو؟ لا ايه، لان هذا القرار كيبقى الراجل ديالي، الا الراجل كان مقرر انه المراة تخدم، الا ما كانش مقرر انه ما تخدمش ما غنخدمش. ودابا انا في الحقيقة ما نكذبش عليك، العادات والتقاليد ديالنا كمغاربه ولا كريافه، المراة كنفضلوا تكون في الدار، ولكن يعني الا غدير المشاكل وتقنط وكذا يعني حاجة اخرى، يعني المفاهمه كتكون. لا لا، السيدة الا كانت جالسة في الدار وكان السيد مرة تيخرجها فهمتي، تخرج هي وياه يتسرم، علاش دير المشاكل؟ انا ملي كنقول لك تبقى في الدار ماشي غنحبسوها نسدو عليها، راه يعني غيعجب ليها l'espace ديالها في الدار، دير الوليدات، تكون يعني هي مولات الدار، يعني العائلة وكل شيء، فهمتي؟ ماشي كنسدو عليها يعني. فهمتك، راه هادشي اللي بغيت نقول لك. البنت ملي تتجلس مع العائلة وتكون جالسة وضاحكه معاهم ما كاينش مشكل. ضروري تمشي تقرا اللغه، تمشي تسخر، تمشي عند الطبيب. يعني حنا ما كنسدوش عليها في الدار، ولكن بالنسبة للخدمة موضوع اخر، يعني كيدخلوا فيه شي حويجات اخرين باش لا، هادشي اللي بغيت نقول لك. السيدة لا، الا كان الراجل ديالها مقرر انها تخدم راه غتخدم، ولا كانت ما مقررش بانها تخدم راه ما غتخدمش، غتجلس في الدار. انا كنقول لك الصراحه، حنا العيالات خاصة يعني في القناعات ديالي، المراة من الاحسن ما تخدمش. يعني لا، نقول لك الصراحة بلا ما نافق. على انت باغا تخدمي؟ لا، المراة اصلا المراة حدا السادس. المهم انا غير في الدار ما غتخدمش، طبعا تقابل راجلها وولادها. ان شاء الله يكون خير، ان شاء الله ماشي مشكل. والمسائل الاخرين راه كيكونوا غير انت عندك الوالدين ديالك، عندك خوتك، ساكنة مع والديك، كتسمعيني؟ وقيلا مشى لها ال connexion الفقيه. هاد الزطيوه الناحية دي ما خداماش لك، هبطي في حالك. ما خدام، انت كتبان راجل مزيان، فهمتي؟ تتبان لا يحشمنا، لا يحشمنا، حنا يعني دوزنا مرحلة ما ديالكش صراحة، ما نكذبوش على راسنا، ما هادشي ديالك. يا الله يسهل عليها، الله يعاونها، ولكن ما ديالكش. انت في واد وهي في واد. حنا هي كل احتراماتنا ليها، الله يسهل عليها، ولكن ما غتناسبكش. هي في واد وانت في واد، انت شكلك بوحدو وهي شكلها بوحدها. الله يسهل على الجميع. حنا ما كنتمناو منك تعاود لي النداء ديالك، نشوفوا لك شي بنت ناس في اللي تجي معاك. انت تبارك الله تتبان لي انسان شوية متبت ومريض، خاصك شي وحده في ذاك المستوى. هذه شنيوله مع راساتها، تتحنقز بزاف. عاودي النداء. واخا المهم انا ما كنتش داير النداء، ولكن نقول يعني نعرف براسي الفقيه ماشي مشكل. يعني انا محمد 37 سنة، مقيم في اسبانيا، العمل تجارة، ويعني 10 سنين دابا فاش طلقت ما عاودتش تزوجت، وكنتمنى نلقى شي بنت يعني من الافضل تكون مغربية. ما نكذبش عليك، حتى ريفيه يعني فيها les avantages ديالها، الا ريفيه ماشي مشكل، ولكن en général تكون مغربية. وهذا هو الفقيه، يعني تكون l'âge ديالها شوية متقارب عندي، ما تكونش يعني قل من 24 ولا قل من 25، تكون 28 30 plus ou moins، يعني باش حتى ال mentalité والعقلية تكون شوية متقاربة. والكمال لله. انت تبغي المراة ما عندكش مشكلة كانت مطلقه ولا باغي عزبه؟ لا ما عنديش مشكلة الفقيه انا في ديك الناحية صراحة. ولا كان عندها الاولاد؟ على حسب شحال د الاولاد يعني والحالة وبزاف ديال الحوايج، يعني قال لك زيد الماء وزيد الدقيق، يعني نقيسوا الحالة، يعني واحد ماشي بحال جوج ماشي بحال ثلاثة. انا في بلاصتك الا كان عندها شي بنوته زوينة ناخذها، كان عندها شي بوراس ديرها مخرج عيني وكياكل بزاف، عندي ما ندير فيه. صافي الا قلتيها الفقيه ما نعاودوش الهضرة، توكل على الله. الا غنتبنى نتبنى الزين، اسمح لي انا تحسب عليا بوراس راسو كي الركبة، نيفو كبير، نيفو قد ديال فهامي، اش بغيتو؟ واخا قلتي العمر ما بين تكون 28 حتى 32 30 29، يعني نواحي ديال 30 32. طلع اختي شوف هاد السيدة هادي. الو الو الو، مهتمة به؟ ايه. ايه مهتمة. ديري كاميرا ديري. هذا دري ولد الحرام هذا. لا وقيل هذا دري ولد الحرام، دري الله يلقيها لي في هذا النهار. اجا اللي مهتم بهذا الراجل راه معقول. شوف اللي باغى المعقول راه هو هذا السيد. الصراحة انا تبنتي لي انسان معقول والله العظيم بالله. شكرا على التزكية ديالك السي الفقيه، والله يسهل عليك شي بنت الناس، تتبان انسان نقي وانسان معقول. السلام عليكم. السلام عليكم السي الفقيه. السلام اختي، مرحبا. انا سميتي مريم. ديري كاميرا ديالك. مرحبا. بلاتي بلاتي نتغطى بعدا. انا انت كتغطاي؟ ها؟ راني ما كنتش معوله. هاكا. واش هاد السيد باغا ولا باغا تفلاي؟ مرحبا. لا الا كنتي باغا مرحبا، كنتي تفلاي بقيت سير الله يسلم. لا لا باغا. يلا اختي بالي، حيت عندنا ناس بزاف باغي يطلعوا. انا السلام. السلام عليكم. شحال في عمرك انت؟ عندي 28. 28. صوري مع راسك، مسحي الكاميرا ديالك، مسحي. بلاتي. اللي طلع كيقرص. قولي لي اش سماك الله؟ سميتي مريم. مريم اجينا اجينا بنيس العريس. مريم شحال في عمرك؟ 28. ايوا باني انت كتبيني لي من الخارج. انا السي الفقيه. هاكا خليك هكا. مريم شحال؟ 28. 28. 28. فين ساكنة؟ كنسكن في كازا. كازا. هاد السيد مهتمة به؟ مهتمة. يلا هضري معاه. سلام. وعليكم. عطينا على الزبور امك. اراني شد الناس معقولة. اش هاد المصيبة دي طالعه وكتخربق خربق عليا تما. السيد راه باغي يتزوج غير طيب ليا هنايا في الكرسي. طلع شي بنت الناس طلع. كضحكنا الفقيه، هذه زوينة الحجاب الفقيه مهم بالنسبة لي صراحة، ما نكذبش. السلام عليكم. الو. ناري حزق الله ما يسلم. سميتو هو طلع شي بنت الناس يكون ما هاد العمر اللي قال هو. الحجاب زوين. السلام عليكم. تفضلي يا لاله. صيفط لي كاميرا. مرحبا تفضلي. انا ندير الفولار ديالي. الفولار اجي نقول لك الفولار اجي اجي bloque على داركم. Bloque في البلاصة اللي طلعات وقالت لي بلاتي ندير الفولار في البلاصة غتبلوك. قبل ما تطلعي تكوني مقريقله امورك. دي كديري الزيف ركبيه وعاد تكتبي. حتى الا ما صدقاتلكش حيدي الزيف ونعسي ركدي. ما كديريش قادي راسك وعادي تكتبي. ماشي انت كتكتبي طلع ولا شدات فيك نبقى نتسناك. كوني واجدة لابسه مقاده مع راسك عادي تكتبي. طلعي اختي. السلام عليكم. Oui السلام عليكم سي الفقيه. تفضلي اختي الكاميرا ديالك. ايوا واخا صيفطها لي. صيفطها لك ودرتي. نشوفوا هاد السيدة الطنجاويه قالت لك مهتمة ودايره privé. ملي غنطلعك اختي الطنجاويه خويا هاد السيدة اللي غتزوج بها واش غتهلا فيها ولا لا؟ ضروري. حيت على اي حال دابا العيالات من تيسمعوك ومرة تيتفرجوا فيك تيشوفوك فهمتي؟ راه شحال من واحد عجبتيها، شحال من وحده عجبتيها. إيه هو خصها تطمئن. دابا المراة كتعرف خصها تطمئن. طوني ضروري ما ندور اليوم طوني فهمتي؟ يعني انت واش غتهلا فيها ولا ما غتهلاش فيها؟ ضروري الفقيه ضروري. السلام عليكم. لبنى هي دي بزيفه وطالعه دير تاع حرامية. شوف اجي تبلوك اش انت تبلوكي تا لبنى. لا لا bloque والله لا هربتي لامك، الله يا امك لا هربتي. علاش كنقول لك شحال من وحده كتلبس الكيلوط احسن من شحال من وحده كدير الزيف؟ علاش؟ حيت هذيك اللي كتلبس الكيلوط معروفة شكون هي، راهي بكيلوطه شتيها مشمشه مع راسها قهويه في هذا الصيف ضاربه فيها الشمس، معروفة شكون هي. هادو اللي كيديروا هاد الزيف ما تعرفش تحت في راسها واش صالحه واش طالحه واش مزيانه واش غمخبيه واش ما تعرفش. بحال دابا هادي طلعت دابا انتيا كوكتي بنت الناس، علاش غتطلعوا تدير الميكرو تخلي الناس الدراري يتابونوا معاك؟ اذا انت في نيتك الفساد، انت نيتك فيها الفساد حيت طالعه ومخليه النويمات يدخلوا. خويا عاود النداء ديالك. الاسم ديالي محمد، عندي 37 سنة، مطلق، عندي وليد صغير عمره 10 سنين. العمل ديالي كنخدم في التجارة، وكنقلب على شي مغربية تكون العمر ديالها ما بين 28 حتى ل 32 عام، وبغرض الحلال ان شاء الله على سنة الله ورسوله. ها واخا، شكون اللي مهتمة في هاد البنات وهاد العيالات اللي كيتفرجوا؟ شكون اللي مهتمة بهذا الراجل هذا؟ تكتب لي انا، تفضلي. السلام عليكم. بكم سي معاذ، لاباس؟ بخير. كاميرا. صحة. واخا صيفطها لي، واخا الا كان ممكن. واخا انا راه كنحشمها، كتشوفني بعدا؟ لا ما تنشوفكش. بصح صيفطها لي خويا. راه صيفطها لك، واش غدير ولا ما غديرهاش؟ ها هي ها انا طلعه، والله العظيم اقسم لك بالله. بسم الله، شوف دابا طالعه. كتفلى ياك؟ لا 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 لا، لا. انا كتشوفني دابا؟ انا غنشوفك دابا، بلاتي. صيفطها لي عافاك. دابا تكون عندك، بلاتي. هادي دابا غتفتح لك، بلاتي. ها هي، شتيها، راه شبت الناس راه. السلام خويا، لاباس؟ واش كتسمعي اش قلت لك؟ هاكا نسمعك، جالسه. تليفون حطيه، تفضلي دابا. السلام. السلام عليكم، بخير؟ عليكم السلام. اسمك الله؟ سميتني دنيا. دنيا، مهتمة بهذا السيد؟ اه. شحال في عمرك؟ عمري 29 سنه. تبارك الله. فين ساكنة؟ انا ساكنة في بني ملال. تبارك الله، تحية ناس بني ملال. الله يحفظك. كاينه مزوجه، مطلقه؟ اه، مطلقه وعندي بنيته. بنيته، سبحان الله، كيما قلت لك قبيلة بنيته، حيت قلت لي السيد ولا كانت مطلقه عندها الاولاد، قال لي ça dépend شحال عندها. دابا هي عندها بنت، شحال في عمرها؟ عندها 10 سنين، 2015. الله يصلح حالك، الله يصلح حالك. امين. قولي لي انت شنو تديري في حياتك؟ انا مساعد شيف، يعني عندي يعني خدامه في، الا دخلتي للتيك توك ديالي غادي تشوف انا خدامه في الطبخ. مزيان، تبارك الله ما شاء الله، يعني الطياب غادي ما غادي يخصو خير هذا الراجل في الطياب. الحمد لله. مزيان، هاد السيدة تتبان الله يعمرها دار صراحه. ربي يخليك، الله يحفظك. قولي لي، طبعا ما عندك لا بليه لا والو، ياك؟ لا، عندي بنيته. البليه؟ لا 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 لا. ما تزبقات لك شي كارو ولا شي شيشة حتى حاجه؟ كتصلي ولا ما كتصليش؟ الحمد لله كنصلي. مزيان، يلا هضري مع السيد. راني سمعت كل شيء، راني سمعت. السلام خويا. هضري مع، سمعتيش؟ دابا هضري مع السيد. الحمد لله، ربي يخليك، الله يحفظك، لاباس. شرفينا اختي، شكرا طلعتي عندنا نقول لك يعني سمعتي كل شيء، وغير الا بقات شي حاجه، يعني عندك شي سؤال ولا عندك شي حاجة باغا تعرفيها، واش خدامه في شي restaurant ولا في شي حاجه، يعني مساعدة شيف خدامه؟ آه، انا كنت خدامه في طنجه، الا كنت كتعرف في resto بورتوريكو، كنت خدامه فيه عام ونص وما بقيتش خدامه فيه، ودابا خدامه في بني ملال. بني ملال، مزيان، حيت انا déjà ال domaine ديالي les restaurants، داك الشيء اللي قلت للفقيه، التجارة وداك الشيء يعني. انا دابا اللي سبحان شاف مغربي وشاف بيتزا ايطالي، الا دخلتي للتيك توك غادي تشوف كلشي. OK، مزيان، تبارك الله. قلتي لي في عمرك 28، ياك؟ دنيا سميتك؟ اه صح. مزيان مزيان. هذه بزاف، فاش البنيته ديالك عندها من عام؟ نعم؟ البنيته ديالك شحال عندها في l'âge ديالها؟ بنتي غتكمل 11 عام في 5 11. 11؟ 5 11 غتكمل 11 عام. الله، حتى انا ولدي في 29 11 غيكمل 11 عام. وهي 5 11 غتكمل 11 عام. سبحان الله، يعني كبيرة عليه بشي 20 يوم هكاك. بحال هكاك، سبحان الله. اللهم بارك، الله يصلحها ان شاء الله، الله يصلحها والله يحفظها لك. امين، ويصلح لك وليدك يا ربي. امين. وهذه بزاف فاش طلقتي؟ شي بزاف، يعني مده. بحال نقولوا 5 سنين، 10 سنين؟ لا، اقل. مزيان. انا غنهبط السي الفقيه، و لحقيتاش انا والله حتى خايفة ومستريسيه ومع خوتي ومع سميتو والله. شكرا على هاد التيك توك اللي كدير. بغيتي ولا ما بغيتيش؟ انا الى ان شاء الله كتاب شي حاجة الله يسر يدخل عندي. ديري لي abonner. اكيد درتها. درتيها لي؟ الامازيغية. درتي لي انت abonner؟ غندير ليها دابا الفقيه. يلا دير لها abonner والله يسخر لكم الامور.